يا من يعصي عباده ويسترهم. سبحانك وبحمدك، سبحانك ما أعظمك، سبحانك ما أعظمك، العظمة عظمتك، والقوة قوتك، والجلال جلالك، والعظمة عظمتك، والجمال جمالك. سبحانك وبحمدك لا نحصي ثناءً عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم اجعلنا ممن تقبلت صيامهم وقيامهم وتلاوتهم، اجعلنا ممن صدقوك في أعمالهم فجازيتهم إحسانا، فجازيتهم إحسانا. اجعلنا ممن أخلصوا لك في أعمالهم فكافأتهم إحسانا. يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، اللهم لا تدع من بيننا فقيرا إلا أغنيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مستغفرا إلا قبلته، ولا مستغفرا إلا قبلته، ولا واقفا ببابك إلا أعطيته، إلا أعطيته، إلا أعطيته. يا ذا الجود والكرم، يا ذا الجود والكرم، سبحانك وبحمدك لا إله إلا أنت. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا، اللهم احفظ أولادنا من شر الأشرار وكيد الفجار وشر ما تعاقب عليه الليل والنهار، واغفر لنا ولوالدينا، واغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا. اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم اغفر لأموات المسلمين، اللهم اجعل قبورهم روضات من رياض الجنة، اللهم اجعل قبورهم روضات من رياض الجنة يا رب العالمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اجعلنا ممن يوفق لقيام ليلة القدر فيفوز بعظيم الثواب والأجر يا رب العالمين. اللهم إن لنا إخوانا في بلاد متفرقة فيهم من الفقر والكربات ما لا يشكى إلا إليك، اللهم فاكشف عنهم كرباتهم، واشف أمراضهم، ولم شملهم، واكس عاريهم، واكس عاريهم، وعلم جاهلهم. اللهم واجمع على الحق كلمة المسلمين، اللهم اجمع على الحق والهدى كلمة المسلمين، اللهم اجمع على الحق والهدى كلمة المسلمين يا رب العالمين. اللهم كل أهلنا المستضعفين والمضطهدين في كل مكان، اللهم واحفظنا في بلادنا من شر الأشرار وكيد الفجار وشر ما تعاقب عليه الليل والنهار يا رب العالمين. اللهم واجز من خير الجزاء من قام ببناء هذا المسجد، اللهم اجعله في موازين حسناته، اللهم اجعله في موازين حسناته، ولا تحرمه أجره يا ذا المن والكرم، يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك والعتق من نيرانك، واجعل موعدنا بحبوحة جنانك، وعمنا بكرمك وفضلك وإحسانك يا رب العالمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة لنا إلا بك. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.